يابا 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 يابا. ويبيابه، ولك شو تريد؟ يابا عافية، اريد اسالك سؤال. ليش هو انت في يوم سالتني سؤال بيه حق؟ اسال. يابا شنو رايك بالزواج؟ امك وين؟ بالمطبخ تسوي غدا. ها خوش. لك هاي اول مرة تسالني سؤال بيه حظ. ولك ابني دير بالك تتورط. اتورط؟ ليش يابا اتورط؟ هو زواج لو جريمة؟ اي جريمة، اي جريمة. ولك هو لو ما جريمة ما يخلون بيه شهود. يابا يعني انت مسوي جريمة؟ جريمة؟ تقول جريمتين. ها ليش يابا؟ اول جريمة تزوجت امك. هاي عرفناها، وثاني جريمة؟ وثاني جريمة خلفت سطل مثلك. ها ايش تحجون؟ يما ابويا يقول. اسكت ولاك انا احكي. حجية ابنك يمكن يريد يتزوج. صدق؟ هسه خابر على اختي واخطب لك بنتها جاسميه. يما الله يخليك، ليش هو اكو وحده ب 2017 اسمها جاسميه؟ اسكت ولك، ليش هو انت توصل لظفرها؟ شلون اظفر؟ كله محشه وصاخه. لو عيني توصل لشعرها. شلون شعر هو؟ كأنه الليفه. لو توصل لحلقها. حلقها كأنه ساحة عدن. ايش تدردم صار لك ساعة؟ وش معنى عيني بنت خالته؟ انا اقول ياخذ بنت عمه خالديه. يلا انا اخلص من جاسميه تطلع لي خالديه. شلون؟ لا يابا ماكو شيء، بس انا ما اريد خالديه. ليش عيني؟ هو انت توصل لجمالها؟ يا جمالها كانها توفيق الدقن. شلون؟ اهو هم راح تتعاركون؟ هاي حتى تشوف بعينك يا تسالني عن الزواج، ولك زوجي اللي يتزوج. ها هيك صارت؟ اي هيك صارت. يا يمكن شاطت تمن. بهي بهي. يلا هذا اللي صار قدامك هو جواب سؤالك. يا يابا هو هذا جواب لو طرقاعه؟ اسكت لك. يا الله حظك.